السلام عليكم j'espère que vous allez bien. هذا الصباح خرج واحد الميساج كيقولوا فيه ان البرتغال يعني فاش يعني لانولاسيون ديال ديك لا ليني ماريتيم اونتر طونجي و بورتيماو السبب ديالها هي لاسباني ماشي هي البرتغال ماشي هما لي كا. قال لك le Portugal justifie l'annulation de la ligne maritime Tanger-Portimao par l'entrée en couvre-feu de la ville. قال لك بان البرتغال عطات هذيك لا جوستيفيكاسيون بان راه علاش تسد داك لو بور حيت طلعوا لي كا ديال الكوفيد 19 سبيسيالمون دلتا. ولكن كاين واحد لو مي قال لك mais cette annulation s'explique aussi par la pression que l'Espagne a exercée sur le pays. Le Maroc l'ayant écarté de l'opération مرحبا 2021 يعني بحال دابا المغرب فاش سد على داك على لي بور ديال لاسباني صافي لاسباني مشات دارت واحد لا بريسيون على البرتغال فهمتي هذا الشيء في الخفاء اون كاشيت دارت عليه واحد هذا وبقات كتهدو احنا غادي نقراو هنايا قالت لاسباني بونيتيل ا سون تور لو ماروك زعما واش الاسباني زعما بغات تعاقب المغرب ولا تعاقب ما تعاقبش المغرب ولكن كتعاقب الجاليه حيت هي خاسره من هذا راه ستان كوميرس. المهم mis sous pression par la péninsule ibérique, le Portugal a annulé la traversée des émeraudes depuis le port du sud du Portugal vers Tanger. Ok, هذه قريناها. Les autorités espagnoles auraient menacé de barrer la route aux navires portugais qui transiteront par ces ports. Rapporte قال لك بان اسبانيا كتهدد البرتغال بان الا حلات هذاك بورتيماو راه ما غاديش يبقاو يدوزوا دوك لي باطو كاملين. قال لك الا حلات على المغرب صافي يعني بحال الاسباني دابا دايره ديك العصا الرويضه لي زيميرو الجاليه المغربيه. Contrairement aux années précédentes, excepté 2020 où l'opération a été annulée, le Maroc a exclu son voisin du nord de Marhaba 2021. قال لك بان المغرب يعني فوالا exclu ولا يعني بعد لاسبانيا على مرحبا 2021 une décision qui impacte négativement l'économie espagnole. قال لك بان هاد الضربه هذه راه موجعه لاسباني بان راه فوالا يعني فاش حيدوا لهم هاد مرحبا 2021 راه ليكونومي اسبانيول ديجا ب 2020 كانت هابطه يعني كانت في لو فلوب ودابا عاوتاني ولات في لو فلوب هبطات اكثر. ولكن الاسباني دارت العصا في الرويضه للجاليه المغربيه وللمغرب والبرتغال والراسا يعني دارتها للجاليه المغربيه حيت ما غاديش يهبطوا للمغرب يعني غادي يبقاو الا بغاو يهبطوا خصهم يمشيو من سات ديجا لو كاراج بلان غادي نوريكم لي كاراج سون بلان في سات وفي جن يعني عندهم حل واحد هو يهبطوا بالطياره. ودارتها البرتغال غير بوغ دو موا حيت لوبيراسيون مرحبا كانت غتشد حتى سبتمبر 2021 يعني غير من جويه حتى سبتمبر 2021. دابا دارت لهم العصا في الرويضه قالت لهم ليكونومي ديالكم ما غاداش الا حليتوا عليهم حنا غادي نقطعوا عليكم دوك لي نافير ديال اللي كيديو السلعه وهذه ما تبقاوش ما تمشيو. ولكن البرتغال ما كانش خصهم يسمعوا ليها فهمتي حيت البرتغال ديجا هذيك دوك لي ترافيرسي اللي كدير بلي نافير راه غادي يعوضوهم ليها لي زيميرو يعني المغاربه اللي كانوا غادي يهبطوا عرفتي 4000 واحد باغ جور غادي يمشي لسميتو عرفتي هذاك لو بور راه كان غادي يجينيري دو ديزان دو مليون دورو غير في هاد الشهرين هادي. دابا دارت لهم العصا في الرويضه ودارت للمغاربه ديال لي زيميرو العصا في الرويضه لينا حنا ودارت حتى المغرب العصا في الرويضه فهمتي حتى المغرب قالت ليه نو انت ما غاديش تستافد من هذه العمليه هذه. ولكن حتى هي راه مضروره حيت هي ديجا مضروره ديجا من لو بور ديال الجزيره سو تاريفا ومن لي بور بحال بارسلون وداكشي ومضروره دابا حتى من هذيك حتى من ديك لا ترافيرسي اللي كانوا غادي يديروا لزيميرو راه كيدوزوا على لاسباني راه لاسباني كامله من الديازال من المهم اون جينيرال الكاربورون من دوك لي زير دو روبو من بزاف ديال الحوايج لي زوتوروت البياج ولكن سي با غاف. المهم شنو قالوا هنا عاوتاني اون ديسيزيون هادي قريناها نزيدو نكملوا لي 3 برينسيبال بور اسبانيول فون انجستري ان مونك ا غاني انورم. هادشي اللي قلت لكم دابا يعني دابا هي بحال فوتات عليها الفرصه انها تربح واخا ما كانتش غتربح بحال فاش كيكون عندها البور محلول ديال الجزيره وطاريفا وبزاف ديال لي بور ولكن كاميم كانت غادا تربح شويه من دوك لي ترافيرسي ديال راه بريسك 900 حتى 1000 كيلومتر اللي كانوا غادي يضربوا لزيميرو من الباسك حتى السود دو لاسباني. نزيدو نكملوا لو تيكست. En 2020 l'annulation de l'opération Marhaba avait généré un manque à gagner de plusieurs centaines de millions d'euros pour Algeciras, Almeria et Tarifa. نقدروا نزيدو حتى برشلونه يعني هادو 4 ديال لي بور يعني لاسباني راه خسرات ديجا راه اش غنقول لكم عرفتي راه لا غروند بيرت هي اللي ضاربه دابا لاسباني من 2020 هما يلاه بغاو دابا يعني غير يعاودوا ينميو الاقتصاد ديالهم في هاد 2021 ولكن صدق المشكل الصحراء البوليزاريو هادي دونك المغرب سد شو هادي هنا en 2019 ces ports enregistrés respectivement 894,000 et 891 passagers. المهم هذا غير احصائيه قال لك بان الجزيره في 2019 دازوا من الناس من 194,000 ديال لي باساجي والميريا 280,000 وطريفه 271,000 يعني هذه اخر مره دازوا لي زيميرو المغاربه اللي ريزيدون ليترونجي على لاسباني. يعني قبيله هضرنا على داك الباطو ديال الجي في يعني مابقاش البلاصه ديال الواحد الا بغى يمشي للمغرب ابارتيغ دو 7 مي دون توكا جويي جو بونس با. ها انت غادي نديرو 7 par exemple Tanger, continuer. Rendez-vous par exemple pour le 12 juillet. Adulte, 1.
enfant, bébé, chien, هذا ما عليناش. continuer. voiture 1. المهم فانا غادي نديرو hauteur inférieure, نديرو المينيموم كاع. confirmation, continuer. يقولك ما كاينش البلاصه. pour ce voyage le garage est plein. هي 748 اورو يعني فوتوي نورمال. نزيدو نكملو هنا. le 14 juillet pour ce voyage le garage est plein, يعني ما يمكنلكش دير الطوموبيل. le 19 juillet plein, le 23 plein, le 26 juillet تا هو plein. يعني هاد لي كراج دابا عمرو في هاد جويي، راه عمرو شحال هادي قبل من جويي، فهمتي؟ يعني صافي لونطون باش عمرو. يعني الواحد الا بغى يمشي بالطوموبيل راه خصو يساين شي اكور من عند ما يكون يحلوا داك المشكل كونفليكتويال اللي بين المغرب وصبنيه و فهمتي. لا حلوه قبل بعدا اون فا دير اون فا اسبيرو كو يحلوه ولا يلقاو شي اكور بعدا غير بين بورتيماو وطونجي ولا اون فيغا نتمناو اللي فيها الخير. السلام عليكم.